La
La ilaha illallah
La ilaha illallah, la ilaha
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه النية بفضل الله منا إليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه النية بفضل الله منا إليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حمدا لمن أمر بالدعاء ووعد الداعين بالأقوال ثم السلام محمد الدهور على رسولك اسم الدجور وآله وصحبه الأخيار من المهاجرين والأنصار ثم رضا خالقنا التوابين شيخنا محمد الأقبال إلى الذين الخلفاء ملتمسين رحم الغرفاء ومتوسلين بالشفيع محمد النبي الرفيع وبأكفل تجاه أحمد من دولة الكرام سرفدا وبما كرز المحاسن وارش شيخي أبي تماسن وبالشر وعبد الله أحمد أجنا جميع الموهبات ورضا يا ربنا أجلنا بالفرج بجاه شيخي سندي سكيرا وجاه فخر الدين قلبه محمود سبز العلم واليقين وجاه ابتدائي أحمد نجد عليك منير ولدا وجاه من مرسل الكل يحيى بن أحمد مثير الكلمة والذي خشى من ذوته بالدياء ولك الرسول يا ربنا بسر هؤلاء الذين مريدين من البلاء يا ربنا بسر هؤلاء الذين مريدين من البلاء وهب لكل من بهم تعلق أعلى مراتب التقى والاتباع واجعلهم من الذين دمينا لهم نبينا ولاية المنى يا رب نجي المسلمين أجمعين من كل ما يؤذي ومن كيد اللعين يا رب نجي المسلمين أجمعين من كل ما يؤذي ومن كيد اللعين صل وسلم يا العالمين على إمام الأنبياء كلهم وآله وصحبه وحسن اللقاء والتابعين إلى يوم اللقاء اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر